السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله الصفحة رقم 63 كونسوليداسيون دو لا لونغ، تقوية ودعم اللغة. الوحدة الثانية لا في كولتوريل اي ارتستيك، الحياة الثقافية والفنية. الأسبوع الرابع. هاد الصفحة هادي فيها لورتوغراف وفيها لا ديكتي. نبداو بلورتوغراف. عندنا العنوان لا مارك دو بلوريال، علامة الجمع. هذه الحصة الثانية. اوبجيكتيف الأهداف: savoir identifier، نعرفو نتعرفو، et écrire ونكتبو le pluriel des noms، الجمع ديال الأسماء. je me rappelle، أتذكر. complète la règle، أتميم القاعدة. on forme généralement، يعني كنكونو عموما، يعني كنصاوبو عموما le pluriel d'un nom، يعني الجمع ديال الاسم. le pluriel، إذا غادي نكتبو le pluriel، جمع ديال الاسم d'un nom en ajoutant، يعني بإضافة un s، كنزيدو s à la fin du mot، s كنزيدوها عفوا في نهاية الكلمة. exemple، غادي نعطيو مثال. مثلا إلا قلنا لا fille، هذه يعني كنقصد بها البنت، يعني au singulier. لو بلوريال ديالها، اذا لو بلوريال ديال لا هو لي، ونديرو في. دونك اذا في الاخير شنو غادي نزيد؟ غادي نزيد اس، البنت، البنات. لي نون كي سو تيرمين، الاسماء التي تنتهي ب par او، يعني au اي او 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 يعني الاسماء اللي كتنتهي بهاد او هادي اولا هاد او سينغولي، يعني في المفرد. برين ان اكس، يعني كنزيدو لهم اولا كياخدو اكس او بلوريال، كنزيدو لهم اكس في البلوريال. اذا غادي نكتبو برين ان اكس او بلوريال. اكزومبل، هنا عندي مثال: ان شابو، دي شابو، عندي او يو في الاخر، اذا لو بلوريال ديالها كنزيدو اكس، ولو بلوريال ديال ان هو دي، لو بلوريال ديال لا اولا لو هو لي. دابا جو مونطرين، اتدرب. مي لي مو او بلوريال et classe-les dans le tableau. هاد الاسماء هادو اللي عندنا غادي نديروهم في الجمع ونرتبوهم في هاد الجدول هذا. عندي بلوريال افيك اس، يعني الجمع اللي فيه اس في الاخير. بلوريال افيك اكس، يعني الجمع اللي فيه اكس في الاخير. اذا نبداو بالكلمه الاولى. عندي ان طاجين، البلوريال ديال ان هو دي، لان هاد ان هادي نكره، البلوريال ديالها الجمع ديالها هو دي. اذا غادي نديرو دي طاجين، غادي نديروها هنايا لان غادي نزيدو لها اس، غادي نديروها هنايا البلوريال افيك اس، دي طاجين ونزيد اس. لا ماريي، لو بلوريال ديالها هو لي، هادي في معرفه. لي ماريي، العروسات، وكنزيد لها اس. اذا هادي كنديروها هنايا في البلوريال افيك اس. لو تي، لو بلوريال ديال لو هو لي، وكنزيد هنا اس، اذا غادي نديرها هنايا لي تي، غادي نزيدو لها اس. ان غاتو، لو بلوريال ديال ان هو دي، وهنايا غادي نزيد اكس لان عندي او ا او، اذا او اللي فيها او ا او غادي نديرها هنايا دي غاتو. وضروري انني ندير لو بلوريال ديال ان هو دي، ما نديرش لي. دي غاتو لانها نكره. ان ميوزيسيان، موسيقي، اذا هنايا لو بلوريال ديال ان هو دي ميوزيسيان، ونزيد اس، غادي نديرها هنا دي ميوزيسيان. نزيد اس. ان كادو، لو بلوريال ديال ان هو دي، وهنا غادي نزيد اكس في البلوريال، دونك اذا غادي نكتبها هنايا في البلوريال افيك اكس، دي كادو. قال لي ان بالون، لو بلوريال ديال ان بالون هو دي بالون، كنزيدو اس، غادي نديروها هنايا لو بلوريال ديال ان هو دي كيف ما قلنا دي بالون.
Nous la question numéro 3. Réécris أعيد كتابة les phrases au singulier. أعيد كتابة الجمل في المفرد. Attention aux accords. يعني خصني ننتبه les accords. Les enfants الأطفال dansent avec des amis. يعني كيشطحوا ولا كيرقصوا مع أصدقاء. إذا المفرد ديال les enfants هو l'enfant. l'enfant. وكيف ما قالوا لنا اتونسيون او زاكور هنايا ما خصنيش ندير اس لان هذه او سينغولير ما خصنيش ندير اس لونفون دونس حتى هنايا ما نديرش او ان تي لان هنايا عندي لونفون بحال عندي il دونس افيك عندي دي لو سينغولير ديالها هو ان امي مع صديق وهنا ما نزيدش اس لان عندي لو سينغولير هنا كان عندي لو بلوريال زدنا اس. Les babouches sont en cuir. Les babouches هو في المؤنث اذا غادي تكون عندي لو سينغولير ديالها هو لا بابوش. لي بابوش سون طون كوير يعني البلغات ولا الشرابل مصنوعين من الجلد. لا بابوش وما نزيدش هنا اس لان في او سينغولير هنا كانت في البلوريال داكشي علاش جزنا اس. سون غادي تولي اي لو فيرب اتر او بريزون اي اون كوير اي اون كوير. هنا كان خصنا نديرو هنا كان خصنا نديرو ال ماجيسكول ماشي مينيسكول. هنايا ال ماجيسكول خصها تكون لان كنبداو اون فراز افيك اون ماجيسكول يعني خصها تكون هكذايا. هذه خصها تكون هكذا. لا ندوزو لا ديكتي. لا ديكتي كيف ما شفنا في الحصه الاولى درنا هذيك الجمله. دابا غادي في هذه الحصه هذه الحصه الثانيه كتكونوا دربتوا عليها في الالواح وكتكتبوها دابا في الدفاتر يعني كتكونوا مدربين عليها وعارفينها مزيان. غادي الجمله اللي كانت عندنا او لا لو بوتي تكست هو لي زانفيتي المدعوات arrive à la salle كيوصلوا اولا كيجيو للقاعه à la salle du mariage القاعه ديال العرس ولا ديال الزفاف du mariage par petit groupe يعني بمجموعات صغيرة par petit groupe. نديرو point en نديرو majuscule au majuscule on leur sert des gâteaux يعني كنقدموا لهم des gâteaux des gâteaux au miel كنقدموا لهم gâteau بالعسل. Point. Les invités arrivent à la salle du mariage par petits groupes. On leur sert des gâteaux au miel. هكذا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 63 إلى حصة مقبلة إن شاء الله. مع السلامة.